يا صباح الهنا، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال يا رب. النهارده ان شاء الله معانا فيديو. بصوا مطبخ، يعني عندنا كده اكله حلوه كده، حبيت اشاركها معاكم. عارفه ان كلكم ستات بيوت شاطره يعني، بس قلنا ايه نتشارك مع بعض هذه الاكله الجميله المفضله. شوفوا بقى. انا النهارده زي ما انتم شايفين كده كان عندي فرخه اللي هي ايه كيلو ونص. الفرخه دي بقى طبعا احلى حاجه ليها انها تتعمل ايه، تعمل بروست يعني. عشان تستوي معانا بسرعة، لأن الفراخ يعني لما تكون صغيرة بتستوي معانا بسرعة. هي فعلا ما خدتش أكتر من ربع ساعة. المهم زي ما انتم شايفين بقى، أنا جبت الفرخة قطعتها 4 كده زي ما انتم شايفين. وإيه، وهاخدها دلوقتي حالا على الغسيل. طبعا غسلتها غسيل كويس جدا. اهو هجيب بقى البلاستيكات الصغنونة دي. وإيه، وهحط فيها هحط الفراخ. محمد بيعمل لكم باي، بيصبح عليكم القمر. انا بقى كنت انا شاربه كوبايه شاي يا جماعه، وحطيت الكوبايه. طبعا المطبخ نضيف وزي الفل، مفيش في اي حاجه غير الكوبايه دي. فقلت له شيلها بقى يا محمد. المهم ايه، زي ما انتم شايفين بقى، مسكت الفرخه كده غسلتها، وشلت منها كل الزوايد، وشلت منها الحاجات اللي بتبقى بين الجلد دي. وخليتها ايه، وخليتها زي الفل. طبعا انا هغسلها غسيل كتير قوي، هغسلها كم مره، بس قلت ايه عشان ما نملش من بعض يعني. فانا ايه قلت اما اغسلها مع نفسي. هنا بقى جبت ايه، جبت معلقه سكر، ومعلقتين دقيق، وليمونايه. طبعا زي ما شايفين بقى ايه، عملتها كده هنقعهم شويه مع بعضيهم عشان ايه، عشان تشيل الزفاره. ولا تحطي خل ولا تحطي خلاتي. الخل ده ما بحبوش ابدا في اي حاجه، بتحس ان هو بيثبت الزفر، يعني بيثبت الزفاره، ما بيبقاش حلو. هنا بقى طبعا غسلت السكينه اللي عامله بها الفراخ، وغسلت الطبق. الطبق ده كان ماله؟ مش عارفه. المهم ايه، وغسلت طبعا القطاعه اللي كنت بقطع عليها الفراخ. وايه، وزي ما انتم شايفين كده ايه، هنضف الحوض واغسله غسله نظيفه. خلاص انا بقى حطيت الحاجه هنا كده، وايه، وهحط على ايه، واسيبها تنقع شويه مع نفسها. هنا بقى ايه، بقول لكم انا سبتها ساعه. فعلا والله انا اول حاجه عملتها، وبعد كده دخلت ايه، خرجت على الشقه، روقتها كده على السريع. وخرجت بقى ايه، ودخلت المطبخ اكمل بقى اشوف اعمل ايه. طبعا هغسل بلاستيكيه كويس جدا عشان ما تبقاش زفره. وايه، واغسل الفراخ كويس جدا برضو، واحطها تاني علشان نعمل ايه، عشان نعمل بقى الخلطه بتاعه البروست، اللي هي ايه، بهارات وتوابل البروست معانا. هنا بقى ايه، هنجهز مع بعض توابل الفراخ. شوف بقى توابل الفراخ بقى عباره عن ايه. بص، دي معلقه فلفل اسود كبيره، ومعلقه كزبره كبيره، معلقه توم بودر كبيره، معلقه بصل بودر كبيره، معلقه بهارات لحمه كبيره، معلقه بهارات فراخ كبيره، معلقه بابريكا كبيره، بس ما كانش عندي بابريكا بصراحه. وطبعا معلقه ايه، معلقه ملح. هنجيب بقى الحاجات دي، وشويه زعفران، نص معلقه زعفران. شايفين اصفرت ازاي، دي اصفرت خالص ازاي. هنا بقى هعمل ايه، اللون بقى مستردة. هنا بقى هنعمل ايه، هنقطع الفرخه كده، ونقوم رايحين مدخلين ايه التتبيل بتاع التتبيله دي كلها جواها كده. ونسيبها ايه، نسيبها برضو ساعه. يعني انا سبتها منقوعه ساعه، وهسيبها في التتبيله ساعه. يعني عايزين تسيبوها على الساعه 2 10 مش مشكله. كل ما تبقى في التتبيله كل ما طعمها احلى. انا عايزه اقول لكم ان دي احلى طريقه الفراخ، بموت في الطريقه دي. طعم الفراخ بيبقى جميل قوي بصراحه. هنا بقى خلصتها. وايه وقلت اما اجيب الرز كمان عشان هعمل رز بسمتي، علشان ايه، اغسله وانقعه. رز البسمتي يا جماعه، بصوا احلى حاجه ليه انه يتنقع شويه، لانه انتوا عارفين ان هو صعب شويه قبل ما بيستوي، بيبقى صعب شويه. فانقعوه شويه مش مشكله، واملوا عليه الميه عادي، يعني ما بيقولش لا، بيحب ميه كتير هو. خلاص كده انا غسلته ونقعته. عمال بقى ما الرز يتنقع شويه، والفراخ تاخد ايه، حظها من من الخلطه دي والتوابل. نعمل ايه بقى، عاوزة اعمل سلطة زبادي. فانا جبت 2 زبدة كده، اسمها ايه، 2 زبادي بلدي كده. وجبت جبنة نستون. حطيت 3 كده، وايه، وضربتهم في الخلاط. شوف لما ضربتهم في الخلاط، الزبادي بقت عاملة زي المية، يعني بقت لبن، ما عادش زبادي. فانا ايه، كنت عايزة اقرب الطعم من ايه بقى يا جماعة، من المايونيز، عشان انا بعشق المايونيز. بعشقه بجد، بحبه جدا، من اجمل واحلى واطعم الاطعمة اللي بحبها. فايه، فانا حطيت زي ما انتم شايفين ايه. فانا حسيت ان انا ال3 قطع جبنه، حسيت ان هما ايه، مش يعني مش كافيين. حطيت كمان قطعتين، وحطيت بصوا رشيت سيكه كده، سيكه زعفران عشان يديني لون ايه، مصفر شويه. هنا بقى جبت جزرايه،
وبشرتها. في ناس بيحطوا جزر، وهي اصلا بتتعمل بالجزر وبالبتاع ده وبالخيار، بس انا بحبها بالجزر بس، بستطعمها كده. بعد كده بقى ايه، جبت زي ما انتم شايفين بقى الطبق، وقمت حاطه عليه ايه، حطيت عليه الزبادي. شوفوا بقى، عايزه اقول لكم انتوا ما تحطوش ملح الا ما تخلص خالص، لان انا حطيت الملح وهي بتتضرب، فحسيت انها كانت ايه برضو سيكه كده، يعني حادقه سيكه. محمد ابني بيقول لي جميله جدا، بس انا حسيت انها حادقه، بس كانت روعة على فكرة جدًا. آآ يعني هي كانت، بُصّوا، كانت مش يعني قريّبة شوية من المايونيز، بس مش مايونيز. أنا فكّرت إن أنا أمّا أعملها كده تبقى مايونيز، بس لأ، بس هي كان طعمها حكاية، بجد كان طعمها حلو أوي، أوي. المهم بقى خلاص كده، أنا بقى عملت إيه، أنا جِبت بقى نُص إزازة زيت حلوة كده. جِبت بقى حلّة عشان أعمل فيها إيه، عشان فيها البتاعة دي الفراخ. سخّنت الزيت أوي، لازم الزيت يسخن أوي عشان إيه، البتاع ما يتحرقش، ما يتلسعش، ما ي عشان الفراخ ما تلزقش، هي كده. المهم إيه، سخّنت الزيت أوي، وقُمت حاطة إيه، قُمت حاطة الفراخ وقُمت مغطية عليها. جينا بعد كده بقى إيه، جِبت أنا شوية زيت في الحلة التانية، وسِبتهم برضه لمّا سخنوا أوي، وقُمت رايحة عاملة إيه، وقُمت رايحة حاطة آآ اللي هي البهارات بتاع الرز البسمتي، و3 فصوص حبّهان كده، وواحدة لومي دي، اللي هو الليمون المجفف. خلاص. بعد كده قُمت حاطة عليهم الرز وإيه، وغطيت عليهم زي ما أنتم شايفين. نيجي بقى نعمل إيه تاني، نعمل بقى الطبق الحلو ده اللي مش ممكن ناكل الفراخ غير بيه. زي ما أنتم شايفين كده، جِبت بقى إيه، فلفلاية وخياراية وطماطميتين، وجِبت بصلاية، بس البصلاية دي جات في الآخر، مش هنا يعني. هاجيب دلوقتي برضه بصلاية. الطبق ده يا جماعة أهو لا يمكن يستغنى عن البصل. وجبت بقى إيه كمان، وجبت شوية خل بقى بعد كده. عايزة أقول لكم إن أيوه، التوابل بتاعة الفراخ دي حطيت منها في الرز، وحطيت منها في السلطة. يعني إيه، حبيت إن أنا أدي التوابل دي في كل الأطعمة، عشان إيه، يروح لطعم الفراخ، عشان يبقى الطعم واحد يعني. بس والله العظيم الأكل كان تحفة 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 تحفة. الفراخ بصوا طعمها حلو قوي، التوابل يا جماعة بصوا، واكلة من توابلها، والتوابل دي طعمها حلو اصلا، فاهميني، فكانت حكاية بجد. محمد ابني بيقول لي ايه، اخيرا هناكل بروست يا ماما، ما اكلتهاش من امتى. قلت له يلا يا حبيبي، انا والشفا. هنا بقى خلاص كان البتاع ده، الرز كان خلاص اتشرب معايا، فانا عايزه ايه، اخليه بقى يتردد بمزاج، فانا حطيته عليه نص صغيره خالص ووطيت عليه. هنا بقى ايه، هنا الفراخ بصوا رخمه، لزقت، مع اني كنت معليه النار جدا، بس لزقت، ما خدتش في ايدي ربع ساعه. انتوا هتحطوها في الزيت وهتوطشفها. شايفين بقول لكم استوت خالص ازاي. لان الفراخ صغيره، والزيت كان بقى سخن جدا، وغطيت عليها، فكله في بعضه كانت حكايه. اهو شايفين استوت، كان طعمها حلو قوي. هنا بقى هنعمل ايه، طبعا نفس البلاستيكيه هي نجيب بقى ايه، جبت 4 معالق دقيق كده، والتوابل الباقيه اهي. اوعوا يا جماعه تفرطوا في التوابل الباقيه، لان احنا كده كده بناخد نص التوابل في الاول نتبل بيها الفراخ، والنص التاني بنعينها عشان نعمل بها ايه، نحطها على الدقيق. جبت معلقه خل او معلقتين خل، وجبت الدقيق. وطبعا عايزه الدقيق يكون سميك، ما يبقاش سايب، انا عايزاه يعني يكون ماسك تخين كده. وهحط عليها بقى ايه، احط الفراخ. انا بقى هنا كنت قفلت على الزيت، فقلت اما اطلع هنا الاول علشان ايه، اسخن الزيت تاني عشان الفراخ ما تلزقش. زي ما انتم شايفين بقى كده، هولع على الزيت خلاص كده. بصوا، بتحطوها وبتقلبوها يمين وشمال، وبتدخلوها في كل حته، الدقيق المبهر ده. بس كده خلاص الزيت سخنته، وهحط بقى تاني ايه، البتاع دي الفراخ، وبرضه اغطي عليها تاخد لها ايه 5 6 7 دقايق كده مع نفسها. وهنا الرز زي ما انتم شايفين كده، الرز كان تمام، وكان مية مية. وهنا بقى هرجع للامر الايه بتاعتنا، الفراخ. برضو الفراخ لزقت يا جماعه، اعمل ايه يعني، هو تفال، اعمل ايه اكتر من كده. بقول لكم شايفين الجمال. دي بقى كنت بقلبها على الجهه التانية. خلاص كده برضو 5 دقايق كده ولا حاجة، وهنشيل هنشيلها. خلاص كده، خلاص كده الفراخ كده كانت خلاص خلصت معانا. وانا هوريلكم، شايفين عاملين ازاي، قمر. كانت سخنة مش عارفة امسكها، قمر. وهنا بقى يا جماعة خلاص الفراخ كانت خلصت، وكانت استوت، وكان طعمها رهيب والله رهيب. زي ما انتم شايفين بقى، حبيت بعمل شوية حركات
حبيت اعمل بقى شوية حركات. جبت بقى الخضرة كده قطعتها وحطيت عليها الفراخ وحطيت على الوش كده، يعني حركات حركات. هنا بقى خلاص كان الرز معانا كمان خلص. عايزه اقول لكم ان انا مش بحب الرز ده اصلا، مش باكله اصلا. انا بحب الاكله دي بالعيش. جبت بقى العيش كده بقى والفراخ كده والسلطه بتاعت الزبادي دي. بصوا يا جماعه روعه. وعايزه اقول لكم برضو احنا ممكن نعمل السلطه دي بالزبادي بس. بس هي زبادي وقطع فيها فلفل اسمه ايه جزر وايه وخيار بس. برضو بتبقى رهيبه. كده خلاص كان الاكل خلص معايا وكنا كلنا وشبعنا واتبسطنا. وهنا بقى كنت روقت الدنيا. هنا بقى بوريكم كمان. بشوفوا تحفة يا جماعة. بوريكم بقى ايه، وحطيت كمان زي ما شايفين كده البتاع ده الدقة اللي هي دي الدقانين اللي هي بتاعت التوم دي. زي سلطة الدقوس كده فانا عملتها. وطبعا زي ما شفتوا كده انا بوريكم الاكل، كانت الفراخ استوت وكنت باكل وكنت مستمتعة جدا. انا بموت في الاكلة دي بالعيش. وبموت في حاجة اسمها سلطة الزبادي بموت فيها. فالاكلة دي كانت تحفة وخرافة وتغيير بقى في ايه في الاكل. هنا الحمد لله كنا كنا اتبسطنا. وروقت بقى المطبخ زي ما انتم شايفين وغسلت المواعين. وهنا بقى بوريكم المطبخ بعد ما خلص. بقول لكم النهارده 14 ديسمبر، كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. السنه خلاص اوشكت على النفاذ. خلاص كده السنه جريت بسرعه قوي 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 قوي. يلا كله من عمرنا. بصوا هي احلى حاجه في السنه انها بتجري ايه، ان رمضان هيجي بس. هي دي احلى حاجه في السنه كلها. رمضان ده اللي احنا بنعيش عليه من السنه للسنه. وكده يا حبيب قلبي الفيديو بتاعنا يكون خلص واتمنى اشوفكم على خير. يلا باي سلام.